أنمي هجوم العمالقة بيشرح الحرب الأهلية اللبنانية وكل الحروب بالوطن العربي إن كانت طائفية مذهبية أو عرقية بطريقة أفضل بكتير من كتب التاريخ اللي عنا للأسف. ولهيك بهذا الفيديو اسمي حسين حمود وعم بتوجه للبنانيين ولأخواتي العرب، مش حتى خبركن مين اللي بلش الحرب ولا مين الغلطان، جاي بس عم بتساءل إنه ليش حكوماتنا العزيزة مش هي اللي بتخبرنا وبتروي لنا شو اللي صار. بنفس الوقت بيهمني أعرف كيف ممكن شاب خلق بعد الحرب ولا شاف شي من ويلاتها تلاقيه هلأ محقون وبده يحارب وبده يقاتل وبده ينتقم. جيت أفهم كيف ممكن إنسان يقتل إنسان تاني ما بيعرفه، أو كيف بيقدر حتى يقتل جاره يلي اشترى منه وأكل وفرح وحزن معه. كيف ممكن تيجي أطراف خارجية ما بتشبهنا وتديرنا على بعض تخلينا نقتل إنسان تاني أنا وياه عنا نفس الجينات، نفس التاريخ، نفس الثقافة، عنا نفس الدبكة، نفس صحن الحمص ونفس صحن الطبولة. حتى نفهم كيف ممكن إنسان يقتل إنسان تاني أو حتى يقتل جاره بدنا نطلع على تجربة غريبة شوي عملتها علمة أعصاب اسمها سوزان فيسك. بهيدي التجربة جابت ناس وحطتهم بجهاز الرنين المغناطيسي حتى تشوف حركة دماغهم ونشاط دماغهم، وعرضت عليهم صور لبشر تانيين مثلهم، وانتبهت انه في منطقة بالدماغ اللي هي اسمها الام بي اف سي عم تضوي بس عم يشوفوا هيدي الصور. وهيدي المنطقة معروفة انه هي المنطقة المسؤولة عن التعاطف، هي اللي عم تخليك تشوف اللي قدامك كإنسان عنده هموم، عنده مشاعر وعنده عائلة. بتاني مرة جابت لهم صور لناس متسولين ومدمنين مخدرات وناس المجتمع ما بيقدرن او بيهمشون او حتى بيعتبرون اعداء، واللي لاحظته بوقتها انه الام بي اف سي بدماغهم طفت، بس بنفس الوقت ضوت منطقه تانية بجزء تاني من الدماغ اللي هو اسمه الانسولا، وهيدي المنطقه هي نفسها اللي بتضوي وقت اللي بيقرفوا، وقت اللي بتخليهم يشموا ريحه اكل خربان او يشوفوا زباله او غيره. للحقيقه الناس اللي قدامهم كمان بشر طبيعيين، بس انتبهنا انه هن ما عم يتعاطفوا معهم، وبالعكس قرفانين منهم، معتبرينهم مثل جرثومه، معتبرينهم تهديد. هذا شبيه كتير باللي بتعمله اسرائيل وعملته من فتره مع الفلسطينيين وعطول بتعملوا مع العرب. هيدي البروباغندا يلي بينزعوا فيها صفة الإنسانية عنا، الديهيومانايزيشن. يعني هذا الشيء نفسه كمان صار بلبنان، صار بالحرب الأهلية على الحواجز، حواجز الهويات. هذا الزلمة قبل ما يقوس ما كان شايف الزلمة التاني كإنسان عنده عيلة، عنده مشاعر، عنده طموحات. لا هو أبدا كان شايفه مثل شيء فقط، شيء بشع، شيء خطر لازم نتخلص منه. الام بي اف سي بدماغه ما كانت مضوية أبدا، وكان للأسف ضحية للبروباغندا اللي كانت عم تمشينا كلياتنا لنقتل بعضنا. تمام لهلا يمكن هذا يفسر لنا شوي كيف أهلنا وجدودنا قدروا يحملوا البواريد ويقتلوا بعضهم ويعملوا كل هالجرائم اللي عملوها، ولكن الشيء اللي ماني عم بفهمه هو كيف نحن جيل اللي بعد الحرب بتلاقينا هلا مستنفرين وجاهزين للقتال وللانتقام، مع انه نحن ما شفنا الحرب. ومن مين بدنا ننتقم؟ بدنا ننتقم من جيراننا ورفقاتنا بالصف يلي لعبنا نحن وياهم من نحن وصغار وكبرنا مع بعض. حتى نقدر نفهم هالموضوع كمان رح نطلع على تجربة تانية، بس المرة بوعدكم على الاغلب تكونوا سامعين فيها. بهيدي التجربة العلماء جابوا فيران وخلوهم يشموا ريحة الكرز، وكل ما يشموا ريحة الكرز كانوا عم يكهربوهم. فمرة على مرة صارت الفيران كل ما يشموا ريحة الكرز بيفقدوا عقلهم، بيخوتوا، بيرتعبوا، بخافوا. لهون الموضوع يمكن هين منه كتير صعب نفهم شو عم بيصير، بس الغريب بالموضوع انه هيدي الفيران خلفت، والجيل اللي بعدهم كمان خلف. صرنا عم نحكي بالجيل الثالث، هدول حياتهم ما شافوا ولا شموا ريحة الكرز او الكهرباء. الغريب بالموضوع انه من اول لحظة خليناهم يشموا ريحة الكرز جنوا، فقدوا عقلهم وخوتوا، فزعوا. هيدي ببساطة كتير بتشرح لنا موضوع الابيجينيتكس اللي هي الوراثة اللاجينية. بدي منك تتخيل الحمض النووي يلي عم نورثه لاولادنا مثل مكتبة وبقلبها كتير كتب. المكتبة والكتب ما في شي حيغيرن، ولكن التروما والصدمات اللي نحن بنمرق فيها بحياتنا مثل كأنك انت عم تروح على كتاب معين وعم تعمل هايلايت، عم تركز لهم على جملة معينة. انت هون بتخاف، هون بتقاتل، هون بتهرب. تخيل انك بهيدي الحالة جسمك عنده ذكريات انت بنفسك ما عشتها، وهذا الشيء بينطبق على كل الشعب العربي للأسف يلي ورث جهاز عصبي كتير تعبان وكتير ضيق الأسى للأسف، والحروب كله هذا انتقل بالحمض النووي تبعنا. نحن خلقنا خيفانين وعنا واجب انه هيدي التروما اللي عنا لازم نمنع انه تنتقل لاولادنا، فمفروض بمدارسنا نتعلم ونفهم شو اللي صار مزبوط لحتى نقدر نكسر هالسلسلة. بس كيف بدنا نقنع العالم انه كتب التاريخ بالمدارس بلبنان ما بتحكي
بتحكي عن الحرب ابدا، بتحكي عن اكبر مصيبه عم ندفع حقها لليوم بالنظام الطائفي والمجاكرات. الدوله بعد الطائف عملت عفو عام عن الكل شو ما كانت جرائمك مغفوره، بس الضربه انه نحن سلمنا البلد لمين؟ لاكبر المجرمين يلي هن خلونا نقتل بعضنا، رحنا نقيناهم تنقايه وحطيناهم نواب ووزراء ورؤساء. هدول طلبنا منهم شغله صغيره بس، عملوا لنا كتاب تاريخ موحد يتعلم منه الجيل الجاي لحتى نتجنب نرجع نوقع بنفس المشكله. شيء مثل اللي عملته المانيا مع اولادها، لهلا بيتعلموا عن اخطاء المانيا بالحرب العالميه. بس المشكله انه نحن ما قدرنا نتفق على القصه. المدارس المسيحيه بدها تعلم الاولاد انه هن كانوا عم يحموا حالهم وعم يحموا لبنان، والمدارس الاسلاميه واليساريه بدها تقنعهم انه لا، ما نحن عم نقاتل ونضحي كنا كرمال العروبه كرمال المقاومه. وباخره المطاف اتفقوا انهم ما يتفقوا، لغوا كل التاريخ، كل شيء من 1975 وطالع، حطوا لنا ورقه بيضاء بكتاب التاريخ. تخيل من بعد هالحكي في جيل كامل خلق في بدمه خاف، ما عم يقدر يفسر وما عم يقدر يعرف ليش، وبكتاب التاريخ بالمدرسه مش حاطين سطر واحد عن الموضوع. هدول راحوا على البيت سمعوا القصه من طرف واحد من طرف اهلهم وفهموا وكبروا انه نحن اوادم ونحن الضحايا وهدوليك وحوش وهدوليك اللي لازم ننتقم منهم. وبلا كتاب التاريخ خلونا نشوف مسلسل وانمي اتاك اون تايتن. هذا المسلسل يلي ببلش على جزيره بنشوف عليها عمالقه عم ياكلوا الناس ويقتلوهم. هذا الشعب عم يتعرض لظلم كتير كبير، نحن تعاطفنا معه وكنا عم نشد معه. ضد مين؟ ضد شعب تاني موجود برات الجزيرة، هو اللي عم يبعث العمالقة لجوا، ففعليا هو السبب بكل الموت اللي عم بيصير. هدول نحن كنا ننبسط وقت اللي يموتوا وننبسط وقت اللي يخسروا ونعتبرهم وحوش، ما بنتعاطف معهم ابدا. الموضوع ضل هيك لمدة 3 مواسم لحتى نزل الموسم الرابع. اول حلقة بالموسم الرابع ما تعرفنا على الشخصيات ولا تعرفنا على الاماكن، وحتى فكرناه مسلسل تاني مختلف كليا. بعدين انتبهنا انه نحن عم نشوف الامور هلا من منظور العدو، وهدي شخصيات العدو يلي اول مره بنشوفها واول مره بنتعرف عليها. وهلا صرنا عم نلتقى باهلهم وعم نشوف قصصهم، هذا بحب هديك وهذا رفيق هداك وهذا خايف من هداكي، وكل حدا عنده همومه للاسف. وانتبهنا كيف انه كلهم عم يتعرضوا لغسل الدماغ ولا بروباغندا عم تخليهم يقاتلوا اهل الجزيره وانهم يروحوا ويضحوا بحياتهم. هالمره اول مره نحن بننتبه انه هن مش وحوش وهن مش بالضروره بيستاهلوا يموتوا. بطلنا نقول بسذاجه انه هدول اخيار وهدوليك اشرار، وانتبهنا على شغله انه هون وهنيك عم بيموتوا وهن مش عارفين الا نص القصه، هن ما لهم ذنب، خلقوا وماتوا وما بيعرفوا شو اللي عم بيصير ولا بيعرفوا ليش هن عم بيقتلوا. حتى اتاك اون تايتن عمل فينا شيء للاسف فشلت فيه حكوماتنا، علمنا انه مش بالضروره يكون عندك قصه وحده، ممكن يكون عندك قصتين، فليش ما بناخذهم اثنيناتهم؟ وفي مشهد علق معي من المسلسل لما الزلمه اسمه مستر باوس انقتلت بنته وسلموه الطفل اللي قتلت بنته وقالوا له انتقم، بس هو للمره الاولى بالمسلسل بيرفض وبيقول اذا ردينا القتل بالقتل بحياتنا مش رح نطلع من الغابه. والغابه بلبنان هي النظام الطائفي اللي خلقنا فيه ولقينا حالنا عم نتقاتل بين بعضنا عليه. دولتنا العزيزة انتو جربتوا تسكتوا عن الموضوع وتقولوا كأنه مكان، قلتوا بركي بننسى، بس للأسف شوفونا اليوم كيف عم نغلق لهلأ يوم بعد يوم بهالحرب الطائفية الباردة بيناتنا. ما فيكن تيجوا تخبوا علينا وتفكروا حالكم عم تعملوا شي منيح، اعتبروا هالتاريخ مثل اللقاح، يعني مثل الفاكسين. ما فيكن تبنوا مناعة بالجيل الجاي إذا ما الجيل اللي قبله أخذ الفاكسين. بنتمنى عليكم انتو تعلموا لنا أولادنا التاريخ وانتو تعلموهم الروايات كلها. بدنا بس كتاب تاريخ فيه صفحتين، صفحة على اليمين القصة الأولى الرواية الأولى، وصفحة على الشمال القصة الثانية والرواية الثانية. مش مطلوب منا إنه نشوف مين اللي كان على حق ومين اللي على غلط، بس بدنا نتعلم كيف نشوف الأمور من منظور إخواتنا اللبنانيين. وغير هيك إذا بتتحشونا سوا كل العمر مش حنصير أحباب، على الأغلب يصير العكس تماما. بدنا للحظة نفكر مثلهم ويفكروا مثلنا، بركي إن شاء الله شي يوم بنرجع كلنا بنفكر كلبنانيين ونشتغل لمصلحة كل لبنان، مش بس لمصلحة الأحزاب والطوائف تبعتنا. حلمي إن شاء الله الجيل تبعنا يقدر يشوف البلاد العربية مستقرة ومزدهرة، وإنه ما يسمح للغرب ولا مين ما كان يكون يعمل تصفية حسابات على أرضنا ومن دمنا نحن. قناتي جديدة وصغيرة بس إن شاء الله رح تكبر بسرعة وتساهم بالصحوة العربية. وبوصف الفيديو تركت لكم رابط إذا بتحبوا تدعموا القناة حتى تتطور وتستمر. كل فيديو إن شاء الله رح يكون أفضل من اللي قبله، وأنا كتير بتشكركم على المشاهدة. سلام.